ترجع كرة من بوعزيزي. رياض بوعزيزي يخسر كرة والجزيري يضغط. الجزيري يضغط ياخذ كرة. امشي زياد سدد ملعوبة من زياد الجزيري في 18. الجزيري يراوغ. الجزيري وحده المساند يلعب كرة وهدف أول. 1-0 جوهر المناري. جوهر المناري هو العريس. جوهر المناري هو العريس. 1-0 للنصور الأدلر فون كارتاغو. 1-0 جوهر المناري. 1-0 في المرمى الإسباني. يسجل في السنغال يسجل في الإسبان. كيف سأكمل هذه المباراة؟ والله لو ضاع الصوت، والله لو بحت الأصوات، لا صوت يعلو فوق النسور. سجل يا مناري، هدف يا مناري. تونس تعشق التحدي مع الكبار. 1-0 1-0 جوهر المناري. الأولى أوكي، الثانية إتس نوت أوكي. هذا المناري ولد الخضرة ولد المستير. تمشي كورة في 1-0 1-0 المنتخب التونسي. ممكن جدا يا روجيه، أعطي الثقة في ولاد. يتقدم الفريق الإسباني في هذا الهجوم. كورة أمام الشادلي حذاري صعبة. واو هدف التعادل. وهدف التعادل من كورة غريبة جدا. راؤول المنقذ على الدوام ينقذ المدرب أراغونيس. هدف لهدف، هدف لهدف في وقت الحديث عن الدفاع. أكثر لاعب إسباني سجل في مونديال مع هيرو وفرناندو مورينتيس. شوف الكرة الأخيرة، كان ممكن تتشتت هنا. بومنيجل ترابلسي وتابع، لكن راؤول أقرب وأسمى. كان ممكن تفادي هذا الهدف. على كل كرة في المرمى والمباراة ترجع لنقطة الانتلاف. 1 تونس جوهر المناري في الدقيقة 8. اسبانيا تفرح بالربع ساعة في ايقاف الفريق الاسباني. كرة طويلة في العمق وصعبة جدا. حذاري والهدف الثاني. الهدف الثاني بعد خطأ كبير. فرناندو توريس يسجل الهدف الثاني. وانهيار في 3-4 دقائق. وكأن يحضر مباراة لايبزيك العام الماضي في القارات ضد المنتخب الالماني. والتغييرات الهجومية للمدرب. شوف الكرة، تقريب هدف يذكرنا بهدف سامي الجابر الاول. منتخب التونسي يباغت ويضرب في حين غفله. فابريغاس تمريره ممتازه لتوريس وفرناندو يتكفل بالباقي. يتعدى بومنيجل ويسجل هدف الثاني. بومنيجل كان ممكن يلعب دور الليبرو، لكن ممكن لانه حملها اكثر مما يتحمل. اليوم سك اكثر من كوره الحقيقه الصعبه. وحسره كبيره على الهدف الثاني. وفتبقى وغازي والكبار شدها يعني. توريس وبومنيجل وتوريس وشدها لكن دخلت. امسكها لكن دخلت. نصف على التوقع، نصف على التوقع ونصف. يلا برافو عليه، برافو بومنيجل، عمل مباراة كبيرة. مسك أكثر من كورة. منتخبنا في لحظة لا في هزيمة ولا في خيبة ولا في نكسة. كلنا عائدين لبرلين من أجل المهر الغالي يا نصور. 3-1 فرناندو توريس. خبرة إسبانيا، مهارة إسبانيا، سرعة ولياقة إسبانيا تعمل الفارق في الروح.